هي أوتوماتيكمون كتستعمل من مورا لو سيروم. وحتى هي فيها الخاصية ديال 200 APT، وتحتوي على أكثر من 200 فاكتور دو كرويسونس التي تساعد في تشبيب البشرة. هي أوتوماتيكمون كتستعمل من مورا لو سيروم، دونك حتى هي بحركة دائرية من الأسفل إلى الأعلى. هذا لا روتين quotidienne du matin. من بعد كيجي الليل. الليل c'est la même chose، on se lave le visage وكنستعملوا لا crème de nuit. لا crème de nuit أشنا هي الفوائد ديالها وعلاش هي مهمة بزاف؟ لأنها تساعد البشرة على إصلاح علامة الشيخوخة وأنت نائم، فهي تحتوي على مكونات ترطيب وتنعم البشرة بعمق وتقلل مظهر الخطوط الرفيعة، مع حتى هي فيها الخاصية ديال 200 APT الحصرية لجونيس. فعند الاستيقاظ تبدو البشرة أكثر شبابًا وملمسها أكثر نعومة. تعطي للبشرة المتعبة المظهر المشرق، ترطب البشرة لوجود مكونات الترطيب، وتغذي البشرة لوجود الفيتامينات ومضادات الأكسدة. مكون من مواد طبيعية ومستخلصات نباتية، تستعمل ليلا بعد التنظيف bien sûr le cleanser, le sérum et la crème de nuit avec des mouvements circulaires du bas en haut comme la crème de jour d'ailleurs. من مورا ما كنديروا la crème de nuit donc هذه la routine quotidienne ديالنا ديال le soir. Pour les gens qui ont des problèmes de taches, il y a un autre produit اللي سميتو le gel zéro défaut أو le brightener. Donc هذا il est contre les taches brunes, contre les pores، كيعطينا un teint unifié مع الاستعمال ديالو. دونك يحتوي على وقية البشرة حتى هو 200 APT. فيه الفيتامين B3 يساعد على الحصول على بشرة مثالية، وهو bien sûr لجميع أنواع البشرة ودرجات ألوانها، ويساعد هذا البرايتنر على إزالة فرط التصبغ والعيوب لكي يعطي بشرة ناعمة مشرقة شابة ولامعة. هو مصنوع من مواد نادرة مثل فضية الأذن أو je sais pas l'oreille d'argent. Donc c'est toujours l'appellation en français je sais pas en arabe واش هكا. دونك خلاصة الفطريات البيضاء المجففة، وهاد الفطريات ils sont très rares، ما كاينينش بزاف في les produits. وهي aussi le vitamine B3 qui est très essentiel pour la peau. وهذا الإشارة فقط أنه يستعمل ليلًا فقط، لأن إحنا on est dans un pays اللي فيه الشمس في الشتا وفي الخريف وفي الربيع، donc il faut l'utiliser juste le soir ou le lendemain il faut se protéger avec un écran total chaque 2 heures. هذه la gamme lumineuse donc بالنسبة la routine quotidienne qu'on fait pendant chaque jour. Mais il y a aussi autre chose, c'est le soin de visage اللي كيعطينا un coup d'éclat euh, quand votre teint fait grise mine. Donc le soin d'éclat pour un teint lumineux ou là اللي تيعطينا une mine radieuse هما les masques. Les masques اللي عندنا في la gamme lumineuse عندنا deux masques qui sont très importants et qui sont vraiment extraordinaires. كاين le ultimate lifting mask للعناية بالبشرة، هو كيتستعمل نورمالمون من مورا ما كيتغسل الوجه مزيان et de préférence يدار un bain de vapeur. ومن بعد كيدار هاد le masque. دونك تمت صناعته بشكل فريد، يحتوي على خاصية الAPT 200، يزيل خلايا الجلد الميتة للكشف عن مظهر أكثر سلاسة وأكثر لمعانًا وشباب. هو ينظف بعمق ويقوم بتقشير شامل، يعطي بشرة نادرة، يعطي إشراقة مميزة، يشد البشرة ليعطي بشرة صحية وغير مترهلة. مكون من مواد طبيعية، وهذه خاصية مهمة لصحة البشرة. فهو مستخلص من أو مكوناته خلاصة الخيار وجذور الهندباء البرية التي تغذي وتحمي البشرة. طريقة الاستعمال بعد التنظيف و de préférence يدار un bain de vapeur، تنديرو واحد الطبقة ما كتكونش لا رقيقة ولا غليظة، دونك طبقة متوسطة على الوجه والرقبة.
ou bien sûr, on se relaxe et ça dure entre 15 et 20 minutes. من بعد كنحاولوا ما أمكن أننا vous pouvez toujours voir les vidéos parce que الطريقة باش كنحيدوه من التحت للفوق تنبقاو ندوروه حتى كيولي بحال القشرة وتنجبدوه تنطلعوه تنحيدوه. اللي ما كيقدرش اوتوماتيكمون il se lave le visage donc y a pas de souci. وهذا الماسك يستعمل على الأقل مرة في الأسبوع والنتائج ديالو il est vraiment remarquable. عندنا un deuxième masque اللي هو Hydra Shield Mask من الاسم ديالو كاين لو مو hydraté ça veut dire كأنه كيغذي البشرة. يساعد على تقليل تأثير التعرض للاعتداءات البيئية مع 4 عناصر قوية لمكافحة التلوث وإزالة السموم، الترطيب، ويحتوي كذلك على خاصية الAPT 200 مكون من مواد جد رائعة جوز الهند وزبدة الشيا الغنية بمضادات الأكسدة وخلاصة جذور الحشائش الآسيوية، وهي بدورها شديدة الترطيب يقوم بتهدئة وترطيب البشرة الباهتة والمتعبة على الفور. طريقة الاستعمال هو il est sous forme d'un papier qui est humide وفيه بلاصة العينين والنيف والفم donc on le pose directement sur la peau après avoir nettoyé notre peau bien sûr et on se relaxe et ça dure entre 25 et 20 minutes وهذيك داك شوية ديال الماء اللي تيبقى في داك الغلاف ديالو on le met sur le cou وما كنغسلوش on essaie de faire des massages pour le visage حتى كيدخل هذاك لو برودوي définitivement صافي دونك هذا هو طريقة الاستعمال ديالو. من بعد كاين واحد المنتوج رائع جدا وهو أجليس. هذا المنتوج جميل جدا لأن النتائج ديالو فورية. ça dure entre 2 minutes et 3 donc نتائج تفوق الخيال في خلال دقيقتين فقط. يقوم بإخفاء جل العيوب التي تعاني منها البشرة بحال لي بوش اللي تيكون عندنا تحت العينين، الخطوط الدقيقة والتجاعيد وكذلك المسام. ويعتبر هذا الميكرو كريم نوع من المكياج القوي وتدوم نتائجه من 7 إلى 9 ساعات ويمكن استعماله يوميا وهو لجميع أنواع البشرة. فقد تم اختباره وموصي به من طرف أطباء الأمراض الجلدية. دونك سي دي بتيت كابسول فيها 3 ديال التطبيقات on peut l'utiliser 3 fois ونقدروا نديروه في الصاك ديالنا ونقدروا نستعملوه في la dernière minute facilement rapidement ça peut sauver la face pour des gens اللي تيكونوا خدامين تيكون عندهم دي سيمينار على غفلة غيتلاقاو بالناس بالنسبة للناس اللي عندهم الأفراح بالنسبة لي زاكتور et tout ça donc هذا المنتوج بالضبط مزيان on peut toujours le commercialiser parce qu'il contient 25 capsules. Donc les 25 capsules, on peut toujours les vendre هكا مفرقين. Donc ça nous fait une bonne petite somme d'argent. هادو هما les produits ديال la gamme. Il y a aussi un produit qui est très intéressant حيت من مورا ما كنستعملوا هاد la gamme كاملة. Il est de préférence ملي نبغيو نديرو الماكياج et tout d'utiliser le fond de teint ديال jeunesse globale. Donc c'est un produit اللي تا هو فيه 200 facteurs de croissance ما فيهش les huiles donc ما كيسدش لينا les pores. ça nous permet d'avoir un teint unifié والاستعمال ديالو سهل جدا. رشة واحدة بالنسبة اللي بغى غير يخبي شوية د العيوب، 2 رشات بالنسبة لune couvrance qui est un peu moyenne وبالنسبة لune grande couvrance سي 3 ديال الرشات وهو زوين بزاف. دونك après avoir utilisé la gamme كلها de préférence من مورا ما يبغي بنادم يصايب الماكياج de préférence utiliser ce produit باش ما يمشيوش دوك النتائج كاملين اللي درنا en utilisant un fond de n'importe quel fond de teint. Donc voilà هذه هي
هادو هما les produits كاملين. Je pense j'ai terminé. Monsieur Karim? Oui, Samira, tabarakallah عليك, merci bien. Alors, كان داك الشيء سريع تبارك الله ما شاء الله عليك. Alors, on va ouvrir les micros باش comme ça les intervenants. Voilà, donc donc les micros là, ils sont راهم activés. On s'excuse. Là-bas, c'est bon. الوغ الى كان ممكن بالنسبه للسيدات اللي كانوا ديجا استعملوا البرودوي، واش ممكن يقدروا يعطيونا شي تيمونياج، لانه مهم بزاف لو تيمونياج ديالكم. الوغ شكون اللي غادي تطوع وتعطينا ان بون ان شاء الله، لو بون تيمونياج ان شاء الله؟ شكون؟ السلام عليكم مسيو كريم. وعليكم السلام. السلام عليكم جميعا اخواني الموزعين والضيوف الكرام. Donc merci beaucoup Madame Samira pour la présentation, elle était très riche, machallah عليك, elle était très claire وتبارك الله عليك sincèrement. بارك الله Juste, فيك. je voulais partager mon témoignage. يعيشك. J'ai utilisé le cleanser ou le sérum et la crème de jour. J'avais des traces d'acné, juste des points roses. C'est des traces à l'âge de la puberté, j'avais de l'acné d'une façon très agressive. Voilà. Donc, après des années, ça m'a laissé des traces comme des points roses. Mais en utilisant ces 3 produits, dès le 5e jour, donc j'ai senti un éclat impressionnant, extraordinaire. Donc, قلت منين جاني هالإكلا هذا، شنو هو السكري، qu'est-ce qui s'est passé au niveau de ma peau. كيف ثبت نلقى إني plusieurs traces نتاع les points roses هذوك ils ont totalement disparu. Donc, c'était pour moi une chose extraordinaire parce que, comme vous savez, l'acné et les traces d'acné, Oui, donc, ça dérange. Normalement, ça dérange et même les médecins يقول لك les traces الحفر هذوكم على مستوى البشرة ما يتنحاوش، فهمت؟ مي الحاجة الاكستراوردينير avec la gamme إنهم الحفر هذوكم يتنحاو، معناتها ترجع لبو كيما نقولوا كلها homogène، ما فماش شكل. Exactement. Voilà, effectivement. Voilà. Oui, هذيك parce الحاجة que vraiment تفرق العباد الكل اللي عندهم مشاكل في حب الشباب. دونك إني عانيت منه نعرف شنو الإحساس نتاع واحد يعاني من حب الشباب. Donc, oui. ça concernant la gamme Nice, mais je voulais juste une question concernant l'instant Ageless. Donc, je l'ai essayé avec une directrice d'un centre esthétique. مشيت حكيت لها على le produit, حكيت لها على la composition de l'instant. Donc, كانت موافقة إنه نجرب عليها البرودوي باش تقتنع، خاطر قالت لي شفته في لي ريزو سوسيو، مش في بالي اللي هي معناتها كذبة ولا حاجة. دونك عملت لها على la moitié du visage l'application d'Instant Ageless et au moins de 2 minutes, elle a eu le résultat extraordinaire. Donc, elle était très étonnée. Donc, elle avait le visage, les rides se sont estampées وعيطت حتى les techniciens اللي يخدموا معها وقلت لهم qu'est-ce que vous remarquez. Donc قالوا لها مدام عندك la moitié du visage طايحه اللوطه هابطه والاخرى vraiment تشيع. Non, Ageless, c'est un produit miraculeux. اللي زوين فيه هو ان النتائج ديالو كتبان دغيا.
Donc, Même pas, oui, même pas. On n'a même pas terminé les 2 minutes où les résultats ils sont extra. Juste un petit détail, s'il vous plaît, si vous savez un astuce إني حسيت فيك الخبرة هكا حسيتك معناتها تعرف بالكدا لو برودوي juste هما ils ont utilisé l'instant ageless على العروسة mais il y avait un problème avec le fond de teint qu'ils ont utilisé. Donc قد اللي كيف عملت l'instant il m'a donné un très bon résultat sauf que après le maquillage normal اللي تستعملوا هي ما حبش يطلع معناتها ما حبش يركب عليه là, normalement, il faut utiliser le maquillage Well ou Ageless, c'est la dernière des choses qu'il faut poser sur le visage. Ah, d'accord. Mais, merci Il faut, beaucoup. c'est pas le contraire. On met pas Ageless et après on met le fond de teint. Non, Oui, on c'est se ça. maquille. Donc, elle a fait le contraire. Voilà, on se maquille en premier et après on utilise le Ageless. Ou concernant l'utilisation normale, concernant, j'ai une amie, a un problème, une ride profonde entre les soucis. Elle a utilisé l'instant T et elle est satisfaite du résultat, sauf qu'elle m'a dit que quand j'utilise mon écran, l'écran, sommeil trop le suit. Est-ce que tu as l'écran et après elle pose Oui, il faut toujours, ageless voilà, il faut toujours mettre son écran, ses crèmes et tout. وعاد آخر حاجة ديرها هو Ageless. وبيان سور لا بارتي اللي غدار عليها Ageless de préférence تكون شوية humide. نديرو شوية vraiment un peu d'eau sur le bout des doigts. Et après, Ageless, on met juste une petite quantité sur le bout du bois, on tapote gentiment ou ça fait. D'accord. Ok, merci beaucoup. Merci infiniment, Madame Samira. Barakallahu fik, merci beaucoup. Bonsoir, Lala Samira. Bonsoir, Madame Amina. Ça va, Lala, bravo pour cette formation. Elle était vraiment enrichissante. Vous avez tout dit presque sur la gamme Lumines. Oui. Je viens d'envoyer, bon, c'est Karim, il a partagé avec vous mon cas. Moi, le début, j'avais comme des points de rousseur, mais ils ont commencé à s'aggraver. Ou là, à un certain moment, je suis tout le temps à l'extérieur, à la pare-brise de la voiture, l'éclat le soleil plus que ça. Ou là, au milieu de mon joue, بحال الكلف. ولو ما بقاوش دوك دي بتي بوان ولاو فريمون بحال دي تاش نوار. انتم تشوفوا هذه افون ودابا صافي 2 mois, صافي لو 3e mois que j'utilise le sérum et الفلولس. ودابا بدات ديك لاطاش نوار بدات كتحيد تيبقاو غير نقيطات غير دوك لي بتي بوان دو روزور اللي كاينين مي هذيك لاطاش الا كومونسي ا ديسباريتر دونك لو 3e mois تقريبا هذا. Oui, normalement, les résultats qui viennent effectivement à partir du 2e mois, 3e mois, surtout pour des tâches comme ça. Exactement. Donc, sauf encore plus que le visage entier, mon visage entier, vous voyez. Comment ça s'éclaircir? Parce que mon grand souci, c'était la tâche libre, mais elle va disparaître, Inch'Allah. Ouais. C'est bien, c'est un bon résultat, Madame Amina. Oui. Et bravo, félicitations pour votre formation. Elle était vraiment excellente. Merci beaucoup. J'ai essayé le maximum de dire en arabe, donc j'espère. C'est pas grave. On essaie. Le maximum, c'est la première fois, donc. لا تبارك الله عليك. Il suffit de commencer. عندي le même problème ولكن le samedi dernier la formation ديال samedi dernier أنا حاولت تبارك الله عجبني راسي في العربية. راه le bagage il est là كاين غير l'habitude ديالنا l'habitude. Exactement. هذا هو المشكل. الإنسان ديالنا مشى على mais sinon
Alors, Et bravo encore شكرا. à la Samira, Merci beaucoup, Madame Amina, c'est gentil. je vous en prie. Donc là, avec la Amina. Alors, on a une autre personne qui va, Inch'Allah, nous donner un très bon témoignage. غنديروا le partage ديالها حتى هي. نرجع Salam alaikum. عليكم السلام. Bonsoir tout le monde. معكم فاطمة زهرة. Donc حتى أنايا غندير لو témoignage ديالي راه صيفط لي فوتو ديالي لسي كريم. Oui, Alors avec Madame Fatem Zahra. بارك الله فيك. Donc ça fait presque 4 mois دابا باش كنستعمل le produit depuis septembre. Depuis début de septembre. D'abord la peau أنا عندي j'avais un petit problème. Donc عندي la rosacée. Donc Oui, ماشي أي produit نقدر نستعملو sincèrement. exactement. Mhm. Voilà. Donc في لو ديبي فاش بديت لو برودوي ديالي كان كيوقع لي شويه ديال دوك لي روجور وهذا Allergie. فوالا بحال شويه كان كيحرقني ايتو ابخي Oui, كنت c'est هضرت normal. مع السي محمد هضرنا مع السي كريم وهذا كان عطاني لاستوس كوم كوا باش نقص كلينزر ونستعمل غير سيروم المهم اون استوس اللي حاولنا معها مي فريمون اللي عطات نتيجه ساتيسفيزونت 100% الحمد لله. Donc, Oui, vraiment, je c'est suis super. satisfaite. Le produit est d'une très bonne qualité. La peau d'Yali s'est transformée بواحد الطريقة صراحة les rides, surtout les rides d'expression كانوا مديرونجيني بزاف. Les rides de lion, les rides هادو ديال لو فرون كانوا عندي واحد ها هما اللي كيبانوا لكم هاد لي 3 traits كانوا كيديرونجيوني فريمون. اون فوا كنكون كنهضر ولا شي حاجة كيبانوا. دابا فريمون الحمد لله بريسك مشاو. J'avais la petite cicatrice, à part la grande cicatrice اللي كتبان لكم دابا هذه Mhm. فريمون بدات هي كتنقص لا كولور ديجا ولات بلو كلير اي تو وكانت عندي واحد لا سيكاتريس في الوسط ديال لو فرون ديالي حتى هي مشات. الصراحه لا بو ديالي ولات بلو بيل بلو جون بلو لومينوز دونك الحمد Ça se لله. voit, تبارك الله, il y a un éclat. فوالا La peau. ميم لي كور ديلاتيك ولاو شي شويه الحمد لله ما بقاوش كي كانوا. وليت كنخرج سون ماكياج زعما الصراحه Ouais, sans fond de teint. لو برودوي هادو لو سيروم هذا لو كريم دو سوار كريم دو جور مع كلينزر هادو هما لي برودوي اللي استعملت. دونك مزيان. Mhm. فوالا alors que sachant que استعملت plusieurs زعما مارك avant Filorga, La Roche-Posay, Payot, je crois, La Prairie, كنت خديتها شحال هادي حتى هي mais vraiment il y avait Oui. aucun résultat. كان عندي les mêmes problèmes. كنت كنفكر ندير بوتوكس ندير فيلر كنت كنفكر بزاف د الحوايج mais après الحمد لله l'utilisation ديال هاد لو برودوي je suis très satisfaite وكنصح tout le monde باش يستعملوا زعما ماشي اشهار ماشي شي حاجه mais vraiment foncez. Mais ça se voit Fatem Zahra بلي كاين واحد لو شونجمون وكاين واحد التحسن في لابو دونك Oui, ماشي غير هضره. لا vraiment je suis très satisfaite وكنصح به tout le monde. كنتمناو ان شاء الله غير يدخلوا Oui, exactement, oui. ان ستوك باش المغرب. كونسا يكون لو برودوي بين يدينا كوم سا اون لاغيت با باش يكون ان بون ريزولتا. Exactement, voilà. Donc, je me sens très fraîche. Sarah, franchement, j'adore et je le recommande. Ça m'a. مزيان. بارك الله عليك. الله يبارك فيك. تبارك الله عليك فاطمة الزهراء، ما شاء الله عليك، فعلا ان شونجمون تري كلير واضح باين، ما شاء الله عليكم. دابا خصكم تطالبوا رجالكم يزيدوكم في الصداقه. داكشي اللي كاين. كاين اول كلمه قلتيها زوينه دوماج ما كيسمعش. الله يخليك. سهل لا والله. دونك السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم اهلا السلام. سي طيب. طبع عليك. طبع عليك. فاطمه لاباس عليك؟ فريق عزيز دابا بخير كلشي مزيان. الحمد هانيين لله. لاباس. درتو مع هاد والله البرد بخير. كتصدروا لنا البروده يا اخي من فاس. صلع نبيع عليك لاله سميره، صلع نبيع عليك.
اهلا سي مدام تري فاطمه جونتي داكشي صبارك. كان تبارك الله عليك، كان داكشي يعني بيان اكسبليكيتو. مي انا بغيت نطرحوا بعض الاسئله اللي وقعت لبعض الناس وخصنا نستافدوا منها باش ما توقع ليناش. باغ اكزومبل عطينا لاستيوس ديال الكلينزر. الكلينزر وي واش خصنا نديروه يوميا؟ واش يوميا؟ وشحال خصو يبقى في الوجه؟ parce que الكلينزر ça وي cause un peu quelques problèmes لبعض الناس اللي عندهم لا بو سونسيبل. حنا خصنا نهضروا على الوجه، راه كاين لا بو سونسيبل، بو نورمال، اي بو سيش. اكزاكتومون. هو il est fait pour tout type de peau ياك. داكور. الاستعمال ديالو في النهار في الصباح وفي الليل قبل ما نعسو. وهو شويه بعدا كان في الزقوج هنا هو الاول، ويدينا خصهم يكونوا نقيين سينو ما غيعطيش لا موس. كنديروا بيتيت كونتيتي في لو كرو دي مان وتنخويو عليها شويه د الماء وتنديروا واحد لاموس وتنديروها في وجهنا وكنغسلو صافي. ما كان 30 سكوند ماكسيموم. 30 secondes فوالا 30 سكوند بحال ملي كيكون عندنا صابون عادي تنغسلو به وجهنا بحال هكاك. وهو هذا باش مزيان باسكو فيه هذا 200 ابيتي دونك نغسلو به حتى العنق ديالنا سي سي بوسيبل. واخا دابا الحال بارد بون مي شويه د الماء يكون دافي ومن التحت للفوق ودغيا وتنغسلو. وما كنشفوش لابو ديالنا كامله. علاش؟ حيت غادي نديرو لو سيروم. لو سيروم بما ان راك شفتيه فيه 15 مليلتر دونك premièrement c'est la quantité elle est petite. وهو سي ان برودوي كي افيكاس وماشي الا درنا بزاف غادي يعطينا نتيجه كثيره. نو جوست un petit une petite quantité sur le bout des doigts. وحيت الوجه ديجا فازك دغيا كنحاولوا اننا ندوزوه على وجهنا بالخف باسكو هو دغيا كينشف pour le dilater. دغيا هو لي سيروم كاملين اون جينيرال هما اللي ديلاتي هذا اكثر. دغيا كتحسي بالوجه شربو وتيتجبد. من موراه كتسناي 5 مينوت وكديري لا كريم دو جور ديالك. وعاوتاني بالليل ملي كنرجعوا، لان ملي كنرجعوا كنكونوا خارجين كندوزو في البلايص اللي فيهم الطوموبيلات بزاف كنجيب وجهنا تيكون موسخ دونك il faut le laver باش نوجدوه باش نديروا له لا كريم دو نوي. واللي غايدير بيان سور البرايتنر راه غادي يدير البرايتنر هو الاول عاد غادي يتلي لا كريم دو نوي هي اللي غتجي الاخر. دونك هذا هو داكور. اذا داكور البرايتنر كديريه شحال مره؟ 2 فوا بار سيمين؟ مرة لا كديريه شاك جور ولكن شاك بالليل. هو ما غير كيدارش بالليل. بالنهار ما تيدارش بالنهار باسكو حنا عندنا الشمس واخا هما كاتبين في سميتو ديالو بالليل وبالنهار. علاش؟ حيت هما ما عندهمش الشمس دونك ils peuvent l'utiliser matin et soir. حنا لا حنا الشمس عندنا دونك حنايا غير بالليل والغد ليه من مورا ما كدار لا كريم دو جور كدوز ساعتين il faut utiliser un écran total chaque 2 heures باش يكون ان بون ريزولتا. داكور. وبالنسبه للان في وقتاش خصنا نديرو؟ ان في هذاك سي ان فون دو تان بحال دابا مثلا اللي باسكو يا دي جون كي اون لابيتود دو ميتر ان فون دو تان شاك جور تقدر دير رشه وحده حيت غدير ان مكياج خفيف باش تمشي للخدمه ديالها. ملي كيكون بنادم معروض بالنسبه للبنادم اللي عنده لي طاش باينين وخصو يخبي هذوك لي طاش يقدر يدير 2 ديال الرشات حتى 3 كتكون عنده واحد لا كوفونس توتال يعني ما كتبان حتى شي حاجه وبنادم يدير المكياج ديالو ويتوكل على الله. بيان ميرسي حبيبتي. اوكي بقات لي سور كيستيون ديال اجليس. قلتي بان اجليس كيدار مع شي شويه د الماء. ديري شويه د الماء في لو بودي دوا ديالك بحال الا غديريه في ديك لابارتي مثلا تحت العينين ديك لابوش كتفزقي شويه باسكو هو البي اش ديالو طالع بزاف فهمتي. دونك لا بورس غتكون ديجا. وديما كنقول اجليس خصو يدار من مورا ما كنكونوا اون ايدغاتي نوتر بو ودرنا لو فون دو تان ديالنا وسالينا وغادي نديروه هو كاخر حاجه. داكور. ماشي كنديروا اجليس هو الاول وعاد كنديروا الماكياج. السلام. وي صافي. وهو كتعاوني بداك لي فونتاي باش ينشف. فوالا باش كتعاونيه شي شويه باش انه دغيا يعطي ديك النتيجه في ديك 2 3 مينوت ميم با. ماشي ربما نديروه لا كابسول باقا مسدوده نديروه بشويه د الماء دافي ولا ما سخون بوغ كيل سوا ديلاتي ان بو باسكو هو تيكون شويه كونسونطري
ملي كديريه كيبقى بحال مجير ربما لا راه علاش انا قلت لك لا بورسا تكون ايدغاتي او ديبي ضروري لا نكونوا درنا لها لا كريم ديالها وغديناها ومن بعد فزقناها غير شي شويه لو بو دو دو هكا كديري وهو راه داك اجلس ما ديريش منه بزاف باسكو حتى انا وقع لي هذا المشكل في الاول درت منه اون غروند كونتيتي وتفرتت نو خص ديري بيتيت كونتيتي دايوغ ديك لا كابسوله مدام فاطمه الفو لا ديفيزي سور 3 وي 3 الاستعمالات Voilà, donc la façon d'utilisation ديالو il est très important sinon وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم بان voilà ما هاد غيعطيش انا وقع لي هذا لو بروبليم او ديبي تفرتت باسكو درت واحد لا كونتيتي كثيره هاد لاغام لومينيس راه خصها لا تكنيك راه شحال من واحد كيقول لك انه ما عطاتناش النتيجه وهذا ما هي خصها اون تكنيك وخصنا نشوفوا شنو نسبقوا شنو نوخروا وكيفاش واش لا بوسيش ولا لا بو اوميد ولا هذا يعني فريمون اون تكنيك ضروري il faut apprendre يعني قبل ما توري الناس هكا لاغام خذ لاغام مي il faut lui expliquer comment لا انا راه je vous ai tout expliqué كل السلام برودوي عليكم. comment l'utiliser وي السلام عليكم. اهلا صباح عليك بخير الاجنان معكم أنا رباط عليك. بخير. لاباس بيان الحمد الله يبارك لله، فيك. الله يخليك الله ميرسي يجازيك بخير تبارك الله عليك بعدا قبل من كل شيء تبارك الله عليك vous avez été vraiment merveilleuse. بارك On a الله bien فيك compris. مدام حاجة وحدة. Est-ce que vous pouvez زعما faire une démonstration نشوفوها هكا en vidéo ولا شي حاجة pour هاد les produits زعما la technique ديال l'utilisation des produits. Ça va être une très bonne on chose va si on essayer peut voilà on va essayer de regarder une trouver vidéo. des vidéos Ouais, Si c'est ouais, c'est possible, ça. bien sûr. Ça va être une bonne chose, oui. Merci beaucoup. ان شاء الله تبارك غنحاولوا الله عليك. نقلبوا على دي فيديو اللي فيهم l'utilisation de chaque produit on va les partager ان شاء الله في le groupe ولا on verra Ça va ولا être نيت pendant une vraiment très formation bien, oui. وي حبيبتي الا درت Pendant une الكلينزر formation, وي الا درنا الكلينزر ودرنا من موراه الليفتينغ مزيان غير انا زعما جو بريفير ملي تبغيو ديروا لي ماسك تغسلوا وجهكم مي دو بريفيرونس ديروا ان بان دو فابور ça dure 5 minutes ولا فوطه سخونه ديريها في الماء وديريها على وجهك باش يعطيك ان بون ريزولتا كاع لي ماسك اون جينيرال سي كوم سا باسكو ديك الساعات بحال الا كديري ان نيتواياج دو بو وي سي سا ويدار على بو ايميد ولا بو سيش لا كتكون لابو نشفتيها وكديريه بواحد لا كونتيتي اللي تكون شويه ما تكتريش باسكو هو الا كترتي ما غاديش تقدري تجريه غادي يلصق لك دونك واحد لاكوش تكون موين وملي تبغي تحيديه يديك تكون شويه فازقه يعني بحال الا فزقتي يديك وحاولتي تمسحيها في الفوطه ما كتمسحيهاش كامله وكتحاولي تجري من التحت عنقك للفوق وكيتجمع بحال العجينه تيبقى طالع ومن بعد كتبقاي تجري حتى كتحيديه والبلايص اللي كيلصق لك فيه تيبقى هذا كتقدري تغسلي ديك الساعات بالماء هذا بالنسبه للماسك الاولاني الثاني راه ما كنغسلوش كنديروه وكيبقى هذاك اللي يدغاطون مي هذا اللي نيتوايون داكشي داك ليفتينغ وي سي سا لانه واحد السيده كنت درت ليها هذا درت ليها سميتو الاج بليتو الكلينزر وموراه درت لها ليفتينغ الغدا قالت لي راه طر لي داكشي على وجهي بدا كيتقشر وهذا قلت ربما وقيلا الاتيتي وحده مورا وحده يمكن بزاف عليها في لا il se peut تكون عندها une peau sensible وي سي سا possible مي زعما باش يدير ليها يقشر ليها وجهها جو نو بونس با ما عرفتش باسكو انا سولت Madame Samira, juste une remarque concernant le cleanser. وي Moi, j'avais la peau hypersensible وكنت كل ما نستعمل un cleanser ديما la peau نتاعي تولي يسيش وفيها القشور. Mais après كيف استعملت الكلينزر نتاع la gamme Luminesse, le résultat était extraordinaire. ما عندها البشرة نتاعي ما قشرتش ونضافت un éclat زيدا extraordinaire. Par contre, j'étais un jour gourmande. حطيت une quantité أكثر من اللازم donc وقتها البو نتاعي بالحق شاحت mais pour les peaux sensibles juste une petite quantité elle est suffisante pour nettoyer le visage et ne pas faire les القشور ولا les réactions هذوك. Tu sais la chose la plus importante on met pas le produit directement sur le visage
Parce que les gens, ils ont directement. ils ont l'habitude de mettre les trucs sur هذا, il faut le mettre entre les mains, faire une mousse والوجه يكون déjà فازق. ملي كتقولوا لي une peau اللي كتقشر, ça veut dire c'est une peau qui est déshydratée. Tout simplement. Déshydraté. Exactement. Voilà, يعني ما C'est ça. شبعاش, il n'est pas hydraté, ما مديرش ليها la crème ديالها de jour, ما كدارش ليها la crème de nuit ديالها, donc ناشفة, c'est pour cela كتقشر. Une peau bien hydratée ما كتقشرش. البشرة الناشفة هي اللي كتقشر ملي ما كتخصش que j'ai voulu. هذوما لي astuces اللي خصنا نعرفو, c'est vrai. Merci. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Bonsoir Madame Samira. C'est Madame Naji avec vous. بغيت غير نكمل على ما اللي قالت مدام فاطمة البوعلي, c'est que الوجه كيتقشر. انا le moment que j'ai utilisé cleanser, la peau كانت ديجا ناشفة عندي, ديجا ناتور ناشفة, ما كنت كندير والو. ملي بديت كلينزر وبديت لو برودوي ديالي اللي ميناس, بديت كلينزر بدا كيتقشر لي وجهي. قلت لسي كريم, قلت ليه راه ما عرفتش علاش وجهي كندير لو برودوي وكيتقشر لي. قال لي راه كيقدر لا بيرسون يكون وجهه يمكن ما استحملوش الكلينزر, حاولي تولي ديري يونيكمون لو سوار. قلت لي لا, غنغامر وغنبقى نديرو لو ماتان باش نشوف اشنو كيسكي با ما دوني. قال لي عندك اللي دير لك شي حاجه, essaie de le mettre uniquement le soir. قلت لي لا, غنغامر وغنبقى نديرو لو ماتان et le soir. Effectivement, la première semaine, ça fait presque 4 ou 5 jours. Après, la peau, ça fait حيدت كاع داك القشور ولات la peau très lisse. مزيان. Donc vous avez une couche واقيلا حيداتها وخديتي la crème de nuit. Oui, c'est ça. Bien Voilà, sûr. la crème de Toute nuit. la gamme درتها. Ah d'accord, ok. La crème, la gamme كلها عندي ودرتها effectivement. غير بغيت نقول لها على قبل التقشر, سي با غراف. هذيك التقشر كيكون لابو ديجا ما كنكونوش نديروا ليه لي كتكون برودوي. ناشفة. انا ما عمرني كنت كندير ليه حتى حاجه. فوالا دونك غادي بحال لابو مورت كتحيد, مي بحال سا لابو شونج مورت كتحيد شويه بشويه. داكور. وداك الشيء اللي وقع لهذيك السيده. هو اصلا باش نشرح لكم واحد الحاجه, علاش هذا البرودوي اللي افيكاس اللي تري فور. هي عمليه تقشير. شتي ديك فاش كنمشيو عند ان ديرماتو تيدير لينا التقشير الوجه, راه هذه كديريها في دارك, غير هي كديريها او فور اي ميزور وكدي ديريها شاك جور. دونك بالنسبه لي بو كي سون عاديين او لا دهنيين ما غاديش يلاحظوا هذاك التقشير, ولكن بالنسبه للبشره الناشفه غادي تقدر تلاحظ هذاك التقشير غير في الاول. من بعد اون فوا لا بو غادي تولف لو برودوي وغادي دار لا كريم دو نوي بالليل اللي غادي تعطي ليدغاتاسيون لو فيزاج, اوتوماتيكمون واحد 5 6 جوغ غادي يولي لو فيزاج مزيان وغتكون ما غتبقاش تبان داك القشره. تماما. الو, السلام عليكم. وعليكم السلام. وي لاله سميره, تبارك الله عليك, فيليستاسيون بور مدام زينب. فورماسيون. جيتي فريمون. وي لاله فاطمه, صافا لاباس عليك بخير. الحمد لله. صافا tous les distributeurs. فيليستاسيون مدام سميره, تبارك الله عليك. كانت اون فورماسيون اللي هي استفدنا منها بزاف ديال الحوايج. انا غير كاضافه, دائما كيف كنقول لاي ديستريبيتور معايا او لا ميم لي كليون ولا الناس اللي كيبغيو ياخذوا لوميناس, كننصحهم انهم ياخذوا توت لا غام. علاش توت لا غام؟ باسكو الواحد ملي كياخذ غيان كو لو سيروم بوحدو, كيدير السيروم بوحدو ما كينظفش قبل, مازال سوا ديزون نقدروا واخا لي سافون سون با كلينزر سي il est unique, c'est un anti-stressant, تينظف عن عمق. الكلينزر شي حاجه اللي هي اكسترا اوردينير. غير الكلينزر بوحدو راه كيف شرحت دابا يا مدام سميره, راه كيعطي واحد ليكلا واحد الريزولتا اكسترا. الوغ كاين الناس اللي كياخذوا غير السيروم هو الاساس, ولكن كتكمله تيخصنا ننظفوا وتيخصنا نجبدوا وتيخصنا نيدغاتيو من بعد. الوغ منين كناخذوا غير السيروم بوحدو هكا كيف قالت الناجيه, كيتقشر هكا لابو, كتبدا كتقشر لان لابو كتبدا كتبدل, كتبدا كتنظف, كتبدا كدير داك التقشير ديالها. ديك لابو مورت اللي كاينه جوستومون. الوغ شنو خاص من بعد؟ من بعد تيخص داك التغذيه ديال البشره,
خصنا نغديوها بأون كريم إيدغاطونت اللي كتناسبها. ريش. هادشي علاش غيش، هادشي علاش ضروري هذا ناخدو لا غام اونتيير. الا ما قدرناش ناخدو لي ماسك، على الاقل كلينزر اللي هو الغسول ديال الوجه، من بعد منه هذيك لا كريم ديال لو جور، السيروم ولا كريم دو نوي. هادو 4 واحد ما كيستغنى على الاخر. اللي عنده لي طاش بطبيعه الحال غيزيد الفلوليس هو زيرو ديفو. ولي ماسك هما لي ماسك مازال حنا سورتو على حسب الواحد اللي ما بغاش يكثر عليه في الباكيج ديالو. لي ماسك راه يسون اكسترا اوردينير. راه ديجا انا جربتهم لي دو. هذاك لو دوزيام ماسك جوستومون لاله سميره، هذاك لو دوزيام ماسك هضرتي على لو ماسك ليفتين وانه كيتقشر غزال، جربته. وجربت لو دوزيام اللي هو ادغاشان. هذاك لو دوزيام ماسك فيه 3 فيه هذا ماشي 3 زيتاب، فيه 3 فوي باغ اكزومبل. فخصك تحيد الاول، راه عنده واحد لا تكنيك ديالو. انا في الاول ما عرفتهاش، وفي لو دوزيام عاد في لا دوزيام فوا عاد عرفت نستعملو. راه ان شاء الله غادي ندير عليه واحد لا فيديو. هذاك فيه 3 ديال لي فو، كنحيدو الاولى وكان ايطاليو الثانيه، ومن بعد ما كنلصقو في وجهنا كنحيدو الثالثه. راه كتلصق بحال درنا شي سكوتش، وجهك كيتجبد لواحد الدرجه انكرويابل. هذاك بوحدو كيعطي ان ريزولطا اللي ما نقدرش. خصكم تجربوه. راه دايوغ هي لا فوتو اللي كنت بارطاجيت معكم في واحد لا فورماسيون كنت درتو وصورت فيها. فهذاك بوحدو الى اكسترا، ولكن خصو لا تكنيك ديالو كيفاش يتستعمل. لا غام كلها خصها لا تكنيك. فوالا شي اللي بغيت كلها خصها لا تكنيك ديالها. الا ما تستعمل، الا ما تستعملاتش كوم يلفو، ما غاديش تعطي ان بون ريزولتا. تبارك الله عليك لاله سميره، تبارك الله عليك. جو زون بري. السلام عليكم. عليكم السلام. ميرسي بوكو مدام سميرة، برافو عليك، تبارك الله ما شاء الله. أنا معكم زهرة من مراكش. أهلا فاطمة زهرة. نوفيل ديستريبيوتريس. مرحبا بك. بارك الله فيك. أنا خديت لاكام، بارك الله فيك. يلا كومونديت لاكام هذه ديال المنس، خديت فيها سيروم وبغيت نعرف السيروم واش ممكن نستعملو بالليل. جو مثلا نو با لوتيليزي في النهار ونخدم به في الليل. وي وي سي بوسيبل. ونقدر نديرو تحت عينيا بحال Normalement, tu peux l'utiliser matin et soir. Si tu préfères l'utiliser rien que le soir, c'est bon. Il n'y a pas de souci. داكور. حيت دبيتو قلتو زعما كيدار بالنهار، داكشي باش بغيت نسول. وممكن نديرو تحت عينيا هاد لابارتي هادي اللي كتكون هاد لابارتي اللي تحت العين. بالليل غير هو tu as le choix parce que tellement la quantité ديالو il est vraiment 15 مليلتر راه وي قليله. قليل. دونك الا بغيتي تستعمليه مثلا soit le jour soit le soir, tu as le choix. داكور. و جو بو لوتيليزي فهاد مثلا دوك لي غيد اللي كيكونوا تحت العين. راه بالعكس راه مزيان هو اللي غيد، هو il est fait pour ça. وتقدري ديريه على عينيك سون بروبليم، باسكو انا جو لي ايتيليزي وكنت كنديرو فوق العين ديالي، وج لي ايتيليزي ميم اون با، وزعما عطاني واحد لو ريزولتا زوين فوق عينيا، حسيت بها مزيان. دونك ما تخافيش منه. لا بروميير فوا ديري اون بيتيت كونتيتي، فهمتي، وباش يولفوا وجهك، باسكو ملي كتستعملي ان نوفو برودوي دائما كنستعملوه منه غير اون كونتيتي اللي تكون قليله باش حتى كيولفوا وجهنا، من بعد ديك الساعات صافي. داكور ان شاء الله جو بارطاجيغي معكم لي ريزولتا ملي نستعملوا ان شاء الله. نتسناوك تعطينا لو ريزولتا ديالك ان شاء الله. ميرسي بوكو. هو سميرة. Si elle va le faire uniquement le soir, يمكن ça va prendre du temps. Il y a les qui disent que le matin et le soir, c'est pour activer. Je sais, ولكن واللي باش تشوف le résultat في une semaine, تقدر تشوفها في 14 jours par exemple. انا علاش قلت ليها تقدر il peut faire ça، علاش؟ باسكو الا استعملاتو غير لو سوار غادي يديها واحد الوقت اللي يكون طويل، باسكو عندي لا كوموندي توت لا غام. دونك انا جو بريفير انها يبقى عندها ان موا، ولا تستعملو غير 15 جوغ ماتان اي سوار ويمشي. دونك يبقى لها باش تقدر تستعمل معاه لا غام كامله، حيت لا غام حيت لي زوت برودوي فيهم 30
دونك غادي يديوها أكتر، غتستعملهم 2 fois par jour. Je sais pas mais bon le sérum إلا بغاتي هي تستعملو غير le soir donc y a pas de souci. هذيك 200 ATT في لي برودوي كاملين ما عندها حتى شي تأثير على البشرة. بالعكس هذيك هي أحسن ما كاين في لي برودوي. باسكو هي لا تكنيك اللي كتعيد التشبيب ديال البشرة، وهذيك الخاصية هي اللي اكسكلوزيفمون كاينه عند جونيس وما كاينه حتى شي برودوي واحد اخر. داكشي علاش لا سوسيتي نجحت، وداكشي علاش لو برودوي الي افيكاس الي اكستراوردينير والناس كيتباع. راك شفتيه ديما غير دو ستوك سا سون كوم دي بتي بان. سيرتو سي اون بو لاسوسيي مع ريزيرف ونعارة. وي اكزاكتومون. ان شاء الله انا نهضروا على لا سينيرجي ديال هاد لي برودوي وعلاش فوالا وعلاش ملي غنستعملوهم بثلاثه غادي يعطيو نتيجه اكثر. انا جي ريماركي لا ديفيرونس في وجهي بلي كومبليمون اليمونتير. Oui, parce que les compléments alimentaires, ça booste de l'intérieur. C'est des choses que tu vas sentir. غير انت بوحدك. Par contre, la gamme lumineuse كتشاف على الوجه. كتشاف على الوجه. هذاك تيخدم من الداخل. ولو سيروم لا غام لومينوس كتخدم الوجه على برا. لا ولكن عطا لا ديفيرونس في الوجه. الناس كيشوفوا وجهي تيقول لي تا شونجي. شنو درتي؟ شنو درتي؟ تنقول لهم فوالا لي كومبليمون واش كيديروا لان ريزيرف فيتابلو ام بي ام تقريبا درت كلشي. نعاره ديرنييرمون باولايف انا باديه دابا مزيان فريمون سا دوني ريزولتا. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Bonsoir Madame Hayat. Bravo, chapeau. Samira, c'était vraiment bien expliqué. شوف كيقولوها خير الكلام ما قل ودل. Tout simplement, c'était bien expliqué. كل حاجة بهذا وكيف قلتي أي جام أي مارك n'importe quelle marque في le marché qui خص تكون une bonne utilisation. Si on n'utilise pas bien, on ne suit pas les étapes qui خص يكونوا on va pas avoir un très bon résultat. Les produits ديال Jeunesse Global ils sont vraiment top, extra. Mais ça reste toujours l'utilisation. أنا كنقول le cleanser si on veut dire c'est un nettoyage, c'est un gommage فيه بزاف ديال هذا. Et même pour les gens أنا je réponds Madame Fatima اللي أنا قلت لك شي وحدة عندها la peau هذا c'est ça dépend على l'utilisation. حيت le gommage ولا le nettoyage ديال le visage حنا عندنا la peau ديال لو فيزاج ماشي هي لا بو ديال لو كور ديالنا الاخر. الوغ ميم لا بيرسون اللي غادي تستعمل لو كلينزر خصها تستعملو بواحد الطريقه اللي هي كيف كنقولوا حنا اون مانيير دوس. لان هذاك لو فيزاج راه ماشي خصها تحك بزاف. راه ملي كتحك بزاف راه كدير واحد فوالا il va agresser la peau ديالها et tout surtout pour les joues. كاين des manières باش كيتصايب le visage لا crème ولا le masque ولا le sérum. كاين la façon ديما des mouvements circulaires وديما من le bas vers le haut باش لو موسكل هاد لو موسكل اللي عندنا في لي جو ما كيهبطش لتحت. وانا كنقول لا بالنسبه لي ديستريبيتور اللي كاينين ولا بالنسبه لي زانفيتي ولا ميم بالنسبه لي كليون. انا ملي كنبغي نبيع بحال دابا مثلا لا غام هاد لومينيس جو بريفير نعطي لا كليونت لا غام كامله واخا كيف قالت مدام زين بغير الكلينزر كريم دو جور كريم دو نوي والسيروم. سينو من انا هذا سينو ما نعطيهاش لان لي كومبوزون ديال جونيس جلوبال حنا عارفينهم
وعارفينهم منين مكونين وعارفينهم لو ستاف تبارك الله ديال لي شيرشور اللي كاينين وهذا اللي داروا دي اكسبيريونس و دي ريشيرش دي زاني مي quand tu mélanges deux produits différents deux gammes différentes راه tu risques d'avoir شي حاجه اللي ماشي هي هذيك في لو فيزاج ديالك. alors de préférence un conseil اللي نعطي لا كليونت ديالي تاخذ لا غام كامله باش كتبان لو ريزولتا. بحال دابا كيف قالت مدام ناجيه بان هي استعملات لا غام كامله وتبارك الله كاع لي تيموانياج اللي كانوا منهم مدام امينه انا جو لا كوني تري بيان. c'est une sœur pour moi وعرفتها وشفت لا ديفيرونس في لو فيزاج ديالها وكيف كانت في الاول وكيف رجعت بلا غام ديال سميتو. alors de préférence la gamme كلها تستعمل وكتعطي ان تري بون ريزولتا اي لا ميثود حتى هي كتلعب دور مهم في الريزولتا. exactement فوالا ميرسي. راك درتي ان افور كبير لان العربيه كوم جو كوني العربيه والفرنسي سي ان بو ديفيسيل مي تبارك الله عليك فريمون سيتي تري بيان اكسبليكي. ميرسي بوكو اي بون كوراج بور تو الموند. السلام عليكم. اهلا. السلام. تبارك الله عليك الاخت سميره، تبارك الله على ليكيب كلها، ما شاء الله عليك. بغض النظر لا فورماسيون اللي فريمون كانت اكسيلونت كيف قالت الاخت حياه ما قل ودل. سي فغي عطيتينا لا كريم ديال لا غام وسهله باش اي واحد فينا يفهم كيفاش يخدم بها. ميرسي بوكو لاله سميره. ولا فاسون اللي زاد عجبني في تا فورماسيون كو بيان جيري لا سال لا فورماسيون، يعني ميم لي كيستيون كانوا اونشيني ولا ريبونس كانت يعني سور لو شون. بغض النظر وهذا الشيء كيعني لا كونفيونس توتال في لي برودوي. ميرسي بوكو. اوترو فوا ميرسي الناس اللي داروا لي تيمونياج ديالهم وتبارك الله عليكم. غير واحد القضيه اختي سميره جو بونس كو قصرتي فيها واحد شويه، اسمح لي على هذا المو هذا. علاش اختي قلتي لهم يخدموا غير واحد اون يوتيليزاسيون في سيروم تيم كو سوا الليل ولا نهار؟ لا بلاتي اختي اسمح لي. انا السي كريم سمعت السي كريم قال لكم غيزيدكم في الصداق، الا غنزيدوا في الصداق وانتم تقتصروا فين هما لي سي في فين هما ولا لا؟ شوف دابا حيت le produit ما كاينش il n'est pas sur place le produit. انا j'ai compris السيده اللي علاش il a posé la question parce que ملي غتستعمل لو سيروم ماتان سوا غيسالي 15 جور وهي عندها دوط غتبقى لها لا كريم دو جور ولا كريم دو نوي، دونك باش تكمل ان موا ديالها ولا ان موا اي دمي تستعمل لو سيروم اون سول فوا سوا لو جور سوا لو سوار. اخت سميره السلام عليكم. لوفيرتور اللي عليك السلام اختي اسمحي لي. لوفيرتور ان شاء الله قريبه يحاولوا يضربوا هاد لي سيروم اللي عندهم في هاد لي 15 جو ان شاء الله بما تحل لوفيرتور. ميرسي بوكو. سي جوست وي جوستومون لكم مسيو العسري. السلام عليكم. السيروم بالليل وبالنهار. وي لاله سميره. الو السلام لاله سميره، صافا لاباس؟ وعليكم السلام. اهلا مريم. تبارك الله عليك مدام سميرة و c'était bien expliqué و تبارك الله عليك pour une première fois vous avez bien fait un très bon travail. oui كيف عقبوا الاخوات بغيت حاجه واحده اللي ندوي عليها قبل السيروم، على الاخت اللي قالت على قبل السيروم، حيت السيروم واخا ديروا 2 fois par jour راه كيدي تقريبا ان موا اي بلوس. انا بيرسونيلمون دار ليا بلوس كان موا، دار ليا تقريبا بريسك تقربت نكمل 2 موا كندير 2 fois par jour. دونك الا كنا غنديروا هذيك لا بتيت نوازيت بوغ و لو فيزاج يكون شويه ميد وندوزو على الوجه كله والعنق، زعما راه فريمون سي سيفيزون. زعما نوازيت صغيره نديروها على الوجه كله 2 fois par jour. Vraiment, دار لي انايا presque un mois et 20 jours.
انت عرفتي كيفاش زعما تخدمي به يمكن كان مون فيزاج اللي توجور هيدراتي ولا جو سي با، حيت انا دوبوي توجور جيت غابت بيان مون فيزاج، يمكن سي بور سولا، ولا حيت وبزاف ماشي غير انايا، حتى انا جايه وقيلا دار لها بلوس كان موا، كدير دو فوا باغ جور. لا بلوبار اللي معايا داروا دو فوا كيدار لهم بلوس كان موا، بلوس كان موا دونك كان بالنسبه لي انا دو فوا باغ جور سي ميو، ما يمكنش غيدير لها 15 جور. هذه قلت نطرق ليها. وتا هاد القضيه اللي قال لنا بوغ اون اكسبليكاسيون سي اون تكنيك بوغ لو مود دومبلوا ديال لا غام لي برودوي، سي اون بون شوز. ما كرهناش كيف ما دارت داك النهار نجيه داك لا فيديو ديالها. دونك كل واحد مره يدير لنا اون فيديو كوم سا باش داك لا تكنيك، حيت سي تري امبورطونط. كل مره كتبان لنا شي حاجه، ولا بدا شي واحد غيكون داير شي فوت، ولا تكون شي حاجه كي مال امبلويي. دونك انا قلت من الاحسن نديرو دي فيديو كوم سا. كان زين بشحال هادي كانت قالت لنا راه غدير لنا واحد دي فيديو، ما كرهناش. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله. هادشي اللي بغيت نقول، وتبارك الله عليكم. ميرسي بوكو. ميرسي بوكو مريم، ميرسي بوكو. s'il vous plaît عافاك بغيت نعرف بوغ نعارة وي لوتيليزاسيون ديالو، واش كيتشرب ان ساشي؟ هو سي ان بو و يتستعمل de préférence de le prendre le soir avant de dormir. La quantité راه كاينه، je pense sûrement كاين داك سميتو في داك لو بو. انا حيت مازال ما وصلنيش نعاره، ما عرفتش شنو فيه لداخل. يمكن فيه واحد سميتو د العبار ديالو. انا في واحد دوزات، في واحد سميرة دوزات. نقدر نقول لك انا عارفه بلي كيتستعمل لو soir avant de dormir. La meilleure utilisation ديالو c'est ça. وي الاخت سميرة Oui. كيتستعمل 200 مليلتر ديال الماء يكون دافي، وكاين فيه واحد لاكويير. انا حيت خديتو بودغ وفيه لاكويير، فهي العباره كتاخذ كتعمرها وكتكبها فيها وتحرك وتشربو سيتو. وتشربو وي. داكوغ ميرسي بوكو. ولكن الكاس ما يكونش عامر بزاف بالماء، 200 مليلتر ديال الماء. اوكي صافي واخا. داكوغ ميرسي. Je vous en prie. Salam alaikum. Concernant le Nara, j'ai deux témoignages à vous partager. J'ai deux partenaires avec moi dans mon équipe. Ils ont utilisé le Nara et au bout d'un mois, ils ont trouvé un résultat extraordinaire concernant la fermeté de la peau. عندي صاحبتي avec l'âge la peau elle est كما نقولوا هكا ولات طايحه هابطه شويه كما مطريه ماشي معبيه معناتها تمس الخد ياسر. دونك au bout d'un mois قالت لي هلا regarde ما جو كيفاش ولات elle est ferme ومليان الخد مليان ماهوش هكا اللي فارغ جست تمس البو بركه. Donc, elle était très satisfaite. À part ça, une autre partenaire a un éclat extraordinaire. ديما نمشي نغزر الوجه tellement عجبني l'éclat اللي جاني en utilisant concernant le réserve. Madame Farhan, je pense, elle a utilisé les compléments alimentaires, donc bravo. Concernant le réserve, il contient le resveratrol. Et le resveratrol, il est, d'après les dernières recherches scientifiques, il est le premier antiride le plus puissant. Le premier antiride d'après les recherches scientifiques. C'est pour ça, donc, c'est très important de l'accompagner avec la gamme lumineuse. Oui, exactement. On va parler, Inch'Allah, prochainement sur la synergie des produits. Pourquoi il faut utiliser réserve avec Nahara et sérum, Inch'Allah, dans les prochaines formations. Comme ça, تكون واحد l'explication اللي هي واضحة باش الناس ملي بغيو يديروا لي كوموند ديالهم يعرفوا لي برودوي اللي خصهم ياخذوا. Effectivement, c'est ça. À part ça, tabarkallah alik, Madame Samira. Franchement, j'ai trop aimé la formation. وظهر عليك le côté professionnalisme, donc félicitations, merci beaucoup. Merci, Allah يخليك, merci, c'est gentil.
وي السلام عليكم. وعليكم السلام. بان لي واحد السؤال في الشات بوغ ان برودوي بوغ اللي كيصلح لمرض السكر بوغ لي ديابيتيك. Oui, Anna, je propose une réserve, elle est très bien pour les gens diabétiques parce que je l'ai utilisée, donc elle est bien. Donc, أنا ملي كنت كنستعملو كان السكر تقاد ليا. داكور. دونك ملي انت كناخدو في السواغ الصباح كتاخدي لو كنلقى ساشي كامل. كناخد الساشي كامل وخديته في السواغ في الصباح كنلقى السكر عندي ما كيفوتش ليا 1 غرام. ولكن ماشي ما عرفتش انا جو بو ريان دير ا سو نيفو لا انت حيت بون تو لا المهم اكتيفيتي انايا حيت جو بارل دون اكسبيريونس. فوالا واقيلا ما تيخصوش ان ريجيم مع ان ريجيم لا لا بيان سور لو ريجيم يتو غير هو باش زعما بوغ اكسبليكي للناس باش ما يمشيوش ياكلوا اللي بغاو ويمشيو ياخذوا Non, bien ريزيرف sûr, ويجيب avec لهم الله. il faut laisser les médicaments, تخلي الواحد يبقى ياخذ لي ميديكامون ديالو ويبقى يدير الريجيم يدير لو ديالو، غير ريجيم هو ديالو وياخذ كيساعد باش كيقاد السكر، كيساعد السكر باش يتقاد أحسن. حيت parfois même avec le régime, même avec les médicaments ولا كل واحد شنو كياخذ، كنلقاو في الصباح كنلقاو السكر طالع ولا كتلقاه من بعد الماكله ولا شي حاجه كنلقاو السكر شويه طالع. انا ملي كنت كناخذ ريزيرف ابخي ملي نعبر السكر ديالي كنلقاه مقاد، بارفوا كاع كنلقاه هابط شويه على لا نورمال. المهم سي اون اكسبيريونس ا موا و سيتي با موا زعما C'était une expérience d'une amie هي كانت خدات ريزيرف هي يو لا ميم شوز هي قالت لك تقاد لها شويه السكر وكتلقاه طايح. دونك سي بيان سي سا تو مي افيك ريجيم ميديكامون بيان سور. داكور اوكي. مدام مريم عافاك كملي لا ريبونس اللي كاينه واحد لا كيستيون في الشات لا ميثود قال لك ليوتيليزاسيون. انا كناخذو اون فوا كناخذو في ابخي العشاء ملي كانت في الاوليو باش ناخذ انا واحد انا ان ديسير ولا ان فخوي ولا شي حاجه كناخذو ريزيرف كناخذو هوايا ولا كناخذو في العشيه وبيان في العشيه مع داك بحال مع داك 6 ولا 7 وبيان 6 لو سوار ملي كناكل شي حاجه على بلاص دان فخوي ولا هذا كناخذو هوايا. داكور c'est ça. السلام عليكم. ان تيموانياج دو ما بار بالنسبه لي كومبليمون اليمونتير ملي كنكونوا كناخذوهم بيان سور ما كتحسيش ب تري غون ديفيرونس شي شويه وصافي مي ولو ان دابا هو بعيد علينا ما كنجيبوش يعني ماشي دائما على بورتي ملي كيدوز واحد شهر كاع ولا شهرين كتحسي بلي في ديالو عاد خدم لك على لو كور ديالك اما تضعف شويه كتحيد ديك الفم المعده اللي كتكون عامره الكرش ما كتبقاش منفوخه لي غاز ما كيبقاوش تتحسي بواحد لا ليجيرتي عندك لداخل في الانتيريور لي برودوي لي كومبليمون اليمونتير تيخدموا ا لون تيرم يعني واخا تتحبسهم راه كيبقى لي في ديالهم مع الانسان اللي هذا فيهم 3 موا باش يخرج كاع دوك السموم اللي كاين في الذات ما غاديش يمكن يديروا في لا بروميير سيمين ولا دوزيام سيمين وهو دائما لو تريتمون تيهضروا عليه تيقول لك 3 موا. انا كنقول بان لاكتيف ديالنا ان شاء الله ولا السمارت ديليفر غيكون غير باغ دي كومبليمون اليمونتير اللي غنستهلكوهم غير ريوسنا حنا مثلا شهر ديال ريزيرف شهر ديال فينيتي شهر ديال ريفيتابلو شهر ديال كل مره غديري شي حاجه وغتبقاي انت غاده شويه بشويه كتقادي لي سيلول ديالك غير من الكومبليمون من لي كومبليمون اليمونتير غير من السمارت ديليفر ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الرحمن الرحيم. وتبارك الله عليكم وتحيه كبيره والحب الود والأخوة وكل ما تتمناه إن شاء الله. تبارك الله عليكم.
الله يرفع علينا هذا الوباء وهذا البلاء ان شاء الله، ونتلاقاو في اقرب وقت ان شاء الله يا ربي. ان شاء بارك الله. الله السلام عليكم عليكم. لاله سميره، ميرسي بوكو على ميرسي. جميع المعلومات اللي عطيتينا. احنا عارفين كو